जिसको शाया है अर्शे खुदा पर जुलूस, जिसको शाया है अर्शे खुदा पर जुलूस, है वो सुल्तान वाला हमारा नबी, है वो सुल्तान वाला हमारा नबी, सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे औला वाला। जिसके तलवों का धोवन है आबे हयात, जिसके तलवों का धोवन है आबे हयात, है वो जाने मसीहा हमारा नबी, है वो जाने मसीहा हमारा नबी। रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व अफ़्ज़लुस सलाति व अतम्मुत तस्लीम अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। बिस्मि फ़ज़ीलति शेख अल-अल्लामा मुहम्मद अल-फ़हाम हफ़िज़हुल्लाह व बिबरकात सय्यिदिना अश-शेख मुहियुद्दीन इब्न अल-अरबी रज़ियल्लाहु अन्हु। اليوم أولا أنا أتبارك بأهل الشام وأتبارك بهذه الوجوه الطيبة. فأنا تكلمت مع ابن سيدنا الشيخ، يعني عندنا محمد أخونا حفظه الله، في طالبين تخرجوا من جامعة بلاد الشام، طالبين من طلاب باكستان. فأنا كخادم الطلاب فأنا قلت سيدي نحن نتبارك منكم، وخاصة نتبارك من سيدنا الشيخ ابن العربي رضي الله عنه، وبشأن يعني نجتمع طلاب باكستانيين بهذا المقام المبارك ونتبارك منكم. ففي طالبين عندنا تخرجوا من جامعة بلاد الشام، فاليوم بمعيتكم وبمعية سيدنا الشيخ نكرم هؤلاء الطالبين. هذا أول طالب عندنا من جامعة بلاد الشام. نعم، محمد تابش، وهو أول واحد بجميع الطلاب، يعني هو أول بجميع الطلاب، أول واحد في عدة جنسية، لكن الحمد لله هذا طالب هذا الأول وأول بجميع الطلاب. وأيضا هو بالمعهد عندما درس في معهد الدولي أيضا هو آخذ جائزة أولى أو أول واحد بالصف بعدة جنسيات، الحمد لله. الحمد لله. وعندنا في طالب آخر وأيضا من آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، هو سيد، نعم ابن العم، سيدي ابن العم، السيد عبيد الحق، هو تخرج ما شاء الله. فماذا أنتم تقول بمناسبة هذا التكريم؟ الحمد لله تخرجوا كثير وآخذين دكتوراه من بلاد الشام، من جامعات الشام، والآن هؤلاء الطلاب تعلموا منكم وتربوا بيدكم المباركة. فالآن هم مثلا في رئيس الجامعات في باكستان، ومؤلفين يؤلفوا كتب شروحات الحديث وأيضا كذا، وهؤلاء أيضا يعني ما شاء الله الآن يكتبوا اللغة العربية ويؤلف الكتب، الحمد لله. فهذا كل شيء تعلمنا من بلاد الشام، من علماء الشام، من مشايخ الشام، وخاصة بركات الشام، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في شامنا. الله الله. فأنتم ماذا تقول سيدي؟ بداية يعني أتوجه بشكري الجزيل أن أحب أخي الشيخ عامر هذا الداعي إلى الله بإخلاص نادر، وأقولها بحق وألقى الله عليها، أحب أن يكون هذا الترتيب، هذا التكريم، يعني على بساطته، على لطافته، على يعني سماحته في دائرة مسجد الشيخ محي الدين ابن عربي. أحب أن يشير إلى حبه أولا لأولياء الشام، والشيخ الأكبر عند أهل باكستان
قطب دائرة وسلطان بحق، وحتى اعتقادهم في سيدنا الشيخ الأكبر أن يعني وجوده في عالم البرزخ وجود اتصال لا انفصال. وهذا له كلام كثير، وكان يذكرني دائما بهذه القضية حينما كنا نلقي الكلمات والمحاضرات في معاهد تلك البلد المباركة، لا سيما في الجامعة وما شابه ذلك. وألفت النظر إلى جانب آخر في الجامعة، جامعة كراتشي، طبعا كان في لقاء واسع جدا، فقام أحد الطلاب المتخرجين أظن فقدمني، فظنيته سوري، ظنيته شامي بفصاحة نادرة، ولم أمسك عليه ولا لحنة لغوية. فقلت له: أنت منين بالشام؟ قال لي: أنا من باكستان، لكني تخرجت من عندكم. فحبهم للشام نابع من حب أهل الشام لأولياء الله، وحبهم للشام نابع من حب رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل الشام حيث نسبهم إليه. فقال: اللهم بارك لنا في شامنا، وهنا ذكر المحل وإرادة الحال به، وهم أهل الشام، فعلاقتهم بأهل الشام علاقة روحية. وهذا الأمر أيها الإخوة مهما حصل يعني قبله تحجيم أو إبعاد أو تشويش، لا يمكن إلا أن يسقط ذلك كله، لأن النور يبدد الظلام، ولأن الأنوار لا تتزاحم. أما حديثي لهذين الكريمين اللذين تخرجا بامتياز، فأذكرهم بشاهد عن السلف. يا سيدي، قرأ أحدهم ختمة كاملة بضبط تام على أحد القراء من السلف، وضبط، ورضي عنه شيخه في أنه قرأ وضبط، فوجهه إلى أن يعلم، فقال للشيخ: سيدي، أريد أن أعيد قراءتها عليك. فقال: ويحك، أما مهمتي فقد انتهت، اذهب واقرأه على الله. هذه النقطة الهامة. الجانب الآخر، حفظنا القرآن على اللقب المقصود في الصدر الأول، أن الحافظ يقصد به المفتي المطلق، يعني حافظ لكتاب الله، ويطلق الحافظ على حافظي 500 ألف حديث، وقيل 300 ألف حديث، نعم إلى آخره. لكن يطلق على من خبر الشريعة بأكملها كابن حجر وغيره رضي الله تعالى عنهم. هؤلاء الكرام لم نقرأ عنهم أنهم رأوا ذلك في أنفسهم، وإنما كنا نقرأ عنهم أثر العبودية الخالصة لله تبارك وتعالى الدائم. فهم عقيدتهم أنهم حفظوا بما من الله عليهم به من كتاب الله وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلسان حالهم في دعوتهم، في شروحهم، في تعليمهم، أنهم محفوظون بكتاب الله وليسوا حافظين لكتاب الله. فالحافظ إنما هو الله، ويا حافظ كتاب الله على المعنى المجازي أنت محفوظ به. تسألني عن العلة كما قلنا علة الحكم، تسألني عن التعليل، الجواب الحافظ بيعرفه أكثر منا كلياتنا. شو هو؟ أنه إن لم يراجع دائما ينسى. فالقرآن عظيم، من عظمته وإعجازه أنه ينسى، أنه سريع الحفظ سريع النسيان. فإذا لم يقرأ كل يوم 5 أجزاء، يعني في أقل من أسبوع لازم يحقق الختمة أبدا، دائما يقرأ مشان ما ينسى، لأن القرآن أيضا سريع الحفظ. ليش؟ قال: لأنه يعلو ولا يعلى عليه. فعلى هذا الاعتقاد، على هذا المنطلق، ندعو إلى الله. وخبرني بعد ذلك بتحف مولاك التي تتنزل عليك من أنوار عليائه جل في علاه، ولن يحرمنا الله عز وجل تلك النيات، لأني خبرتها لما تجولت في رحابهم ومحاريبهم ومحاريب أهل الخصوصية منهم، فرأيت عجبا، واستصغرت نفسي جدا
رغم علمي بحبهم لأهل الشام وحبهم لآل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في الشام، لكني لما رأيت همتهم العالية استصغرت نفسي. فألف ألف مبروك. وشو الترتيب عندكم؟ نعم سيدي. نقدم شهادة تقدير. ألف ألف مبروك. هذا من إدارتنا، إدارة سلوك الصوفية في باكستان. حلو. وهذا نحن عم نقدم يعني بيدكم المباركة سيدي. تفضلوا سيدي. هذا محمد تابش. محمد تابش. هذا هو سيدي. تفضلوا سيدي. هذا أول واحد سيدي. ألف مبروك. الحمد لله ممتاز مع الشرف سيدي. وهذا ابن عمك سيدي. ابن العم السيد عبيد الحق. الله، عبيد تصغير عبد. بسم الله ما شاء الله. ابن السيد عبد الحق. هنيئا لنا بكم ونفع الله بكم يا سيدي. تفضلوا. وأنا يعني أخذني غدر بارد ريد، فلازم كنا يكون في ترتيب تكريم، ولعله يعني للحديث بقية إن شاء الله تعالى. ألف ألف مبروك، وأسأل الله أن ينفع به. सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे औला वाला। खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, और रसूलों से आला हमारा नबी, और रसूलों से आला हमारा नबी। सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे औला वाला। हुस्न का ابتدائي من التمهيدي إلى الجامعات. الله، الحمد لله كله موجود سيدي. نفع الله بكم إن شاء الله. أملي بالله قولوا آمين. إلى السنة القادمة إن شاء الله نقطف ثمار أعمالهم، ولعل الله يقدر أن نجدد الرحلة إلى بلادهم إن شاء الله، ونراها ونكحل أعيننا برؤية ثمارهم إن شاء الله تعالى. تفضلوا يا سيدي. بسم الله الرحمن الرحیم، والصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک اجمعین۔ آج ہم تمام پاکستانی طلباء کے ساتھ اس وقت جو ہے سلطان الاولیاء حضور سیدنا شیخ اکبر محی الدین ابن العربی رضی اللہ تعالی عنہ کے دربار شریف میں حاضر ہیں، اور آج یہاں کے جو خطیب اور مدرس ہیں قبلہ فضیلت الشیخ سید الشیخ محمد الفہام، جو کہ خود جو ہے آل رسول اولاد علی ہیں، وہ بھی اس وقت یہاں پر جلوہ فروز ہیں، اور حضرت نے ہمارے ان دو طالب علموں کے لیے آج کی یہ محفل سجائی کہ جس میں جو پہلے بیچ کے ہمارے پاکستان سے اسٹوڈنٹ آئے سن 2019 میں، الحمدللہ انہوں نے BA جو ہے وہ پاس کر لیا ہے، اور یہ بھی ایک اعزاز ہے ایک مرتبہ پھر وطن عزیز پاکستان کے لیے کہ اس دفعہ کئی ملکوں میں جو پہلی پوزیشن حاصل کی وہ ہمارے طالب علم جناب محمد تابش بن محمد اصغر، جنہوں نے پہلی پوزیشن جو ہے پوری یونیورسٹی میں BA پارٹ 4 میں جو ہے انہوں نے حاصل کی، اور اسی طرح سے ہمارے BA کے جو دوسرے فارغ التحصیل ہیں گریجویشن کے، وہ جناب سید عبید الحق شاہ بن سید عبدالحق شاہ صاحب ہیں۔ تو یہاں پر حضرت نے بڑی دعاؤں سے نوازا، اور وہ سارے الفاظ حضرت کے جو ہے وہ موجود ہیں، اور خاص طور پر حضرت نے یہ فرمایا کہ یہ حسین گلدستہ جو پاکستانی طلباء کا سجا ہوا ہے، اللہ پاک اس گلدستے کو ہمیشہ ایسے سجائے رکھے اور یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے، اور وہ تمام احباب کہ جو اس میں شریک ہیں اور اس خیر کے کام کے اندر جنہوں نے اپنا جو ہے عملی کردار پیش کیا ہے، اللہ پاک دنیا آخرت میں ان کو بہترین جزا عطا فرمائے۔ اور اب انشاءاللہ آل رسول اولاد علی اور ابن عربی رضی اللہ عنہ کے دربار شریف کے خطیب و مدرس قبلہ فضیلت الشیخ السید محمد الفہام حفظہ اللہ تعالی وہ دعا فرمائیں گے۔ الله يبارك فيك. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد الصادق الوعد الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا ربنا لك الحمد
الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. يا ربنا لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وبك المستغاث وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا ميمونا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا يا مولانا شقيا ولا مطرودا ولا محروما ولا مقتنا عليه في الرزق حسا ومعنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيك نبي الرحمة وبإخوانه الأنبياء وآل بيته الأطهار الأتقياء وأصحابته الأنقياء وكل الأولياء وعلى خصوص سكانيات الرحاب وسيدي الشيخ محي الدين سلطان العارفين. يا سيدي يا رسول الله يا أنبياء الله يا آل بيت رسول الله يا أصحاب رسول الله يا أولياء الله يا سكان هذه الرحاب، إنا توجهنا بكم إلى ربنا في أن يعيذنا من الهم والحزن ومن العجز والكسل ومن الجبن والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال، وفي أن يبارك في أعمال كل مشايخنا وعلمائنا في العالم الإسلامي قاطبة، ويبارك في إخواننا هؤلاء من دولة الباكستان، ويبارك لأخوينا الكريمين فيما أنجزاه فيما تخرجا عليه من العلم والفضل والمكارم، وأن يكونا إن شاء الله على وسعة وفسحة الدعوة إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة، ويبارك لنا في أخينا الشيخ عامر وكل إخوانه وأعمالهم هناك في مؤسساتهم الدينية التي لا تألو جهدا في أن تدعو إلى الله وتفتح مجال الهداية لعباد الله في الأرض كلها. جزاهم الله عنا كل خير، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يهب كل الأدعية وكل ما دعوناه وكل ما قرأناه من ختمات وكل ما صلينا به على سيد السادات أن يهباه إلى حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم ومن جناب الشريف هدية واصلة إلى روح أوليائنا، إلى روح مشايخنا، إلى روح والدينا، إلى روح سكان هذه الرحاب، على نية الفتح والقبول وانشراح الصدر وتيسير الأمور والتعليم والتعلم، وعلى نية بركة العلم والعمر والعمل دائما أبدا إلى آخر نفس، وأن يكون آخر ما نقوله لا إله إلا الله محمد رسول الله، أن نلقى الله على ذلك وعلى الرضا التام، وأن يفرح قلوبنا بتعجيل الفرج للمسلمين عامة ولكل مكروب خاصة، إنه سميع مجيب وبالإجابة جدير، وأن يعرفنا النعم بدوامها ولا يعرفنا إياها بزوالها، وأن يهدي شباب المسلمين قاطبة، إنه سميع مجيب وبالإجابة جدير. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على ما كلفنا به على الرضا المطلق، وأن يستعملنا ولا يستبدلنا ويستعملنا صالحين. آمين آمين. اللهم فشفع نبيك الأعظم صلى الله عليه وسلم فينا، وشفعنا في أنفسنا، وبارك في إخواننا هؤلاء، وبارك في الحاضرين وأمة النبي أجمعين بسر أسرار سورة الفاتحة. कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी।